السلام عليكم، كيفكم دايرين؟ راكم غاية؟ لاباس عليكم؟ وانت تشوفوا الفيديو تاع اليوم، مرحبا بكم، فيديو جديد على la chaîne تاعي. بالك تشوف فيا مزوقه وكاع، هاي تقولوا لي الشكاين تايفون راح جاي دروك. C'est pour ça بغيت ندير هذا الفيديو ن partager معاكم. راني فرحانة بزاف، جا كلشي على غفله، ما عرفتش كيفاش، mais قلبي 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 ووح جاي. انا مول الخيمة راه جاي، وح جاي مول الشي راه جاي، الرئيس تاع الدار راه جاي. المهم البنات، غادي نوريكم كيفاش غادي نتلاقى مع راجلي، زعما راه جاي دروك. المهم هذه هي، رانا نديرو في اللوبيا، راني ندير في اللوبيا واللوبيا، وغادي ندير الروز للحشا، ماشي الحشا، تنجمو تقولوا فطور. Voilà، هذه هي البنات، تقعدوا معنا وان شاء الله ربي يعجبكم الفيديو. قولوا لي رايكم في المكياج ال simple اللي درتو، في الخماري كي درت له، كيفاش سقمت روحي. طو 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 طو. المهم البنات، بغيت ن partager معكم كيفاش خملت الدار، واش درت les masques في وجهي، بزاف الصوالح. نتمنى تكملوا الفيديو حتى التالي parce que كاين في الفيديو des masques ووصفات ونصائح ل la peau. ما تامنوش، بالك شفتوا في البداية تاع الفيديو la peau تاعي كي راهي، بصح la peau تاعي تبدل خاطر كيف هذه la chambre تاعي بعد ما كانت كارثه، خملت، مسحت الغبرة اللي قدرت عليها، يعني vite vite، باش راكم عارفين عندي بزاف صوالح. و voilà، هذا قبل نهار، يعني غدوه من داك يجي تايفون. يعني هو دار لي مفاجأة، قال لي كاع ما نجيش، ومن بعد هيك عيط لي في التليفون وقال لي بلي غدوه ان شاء الله راني جاي. خلعني زعما مزيان، قال لي غدوه، ما قاليش في النهار، parce que انا كنت محاكا في الدار ديال. Voilà، خملت ال chambre الزوجة vite vite. بغيت ن partager معكم الخطوات من ياك راكم عارفين ما كانش عندي الوقت، voilà، باش نوض بكري parce que يجي بكري منا. فرحت بزاف قسما بالله، مانيش عارفه كيفاش فاتت بالخوف، بصح حاجة واحدة اخرى كاع والله العظيم. المطبخ نتاعي وراكم عارفين، قبل النهار كنت بايته عند حماتي، كما شفتوا الفيديو اللي قبله كنت بايته عند حماتي، كنت مخليه كاع الدار مرنكه. Voilà، vite vite سياقت، خملت كل شيء، ما بغيتش نقول لكم قوي معاكم. ايوا voilà البنات، وهنايا بغيت ندير الحشا بصح ما درتش الحشا، كانت كاينه الماكله. Voilà، قالت لي عجوزتي غير ما كان له نديرو، كنا كي شغل مقلقين، شتي تكوني فرحانة وكل شيء، ايا كي شغل ما كاش هي تقراي وانت يجي غدوه ان شاء الله، هذا مكان. Voilà، غسلت الكسوة من يعني شوفوا كاع الشجاوة تاع سيدي ربي طاحت عليا. وكي شغل هنايا راه غرب المغرب، بالك mais راه يتبان لكم النهار، mais المغرب كان طايح عندنا دروك. جبت اللحم دسيتو، غدوه ان شاء الله صباح directement يكون واجد عندي هنايا. ودروك نروحو نتهلاو في روحنا شويه، كان باقي المغرب هكا، قلت نفوت النهار كاع كحل، راكم عارفين، يعني تبعوا حتى الاخر. ن partager معكم باش نزع الشعر، باش نحي انا الشعر، donc شعر الجسم. Voilà، كي يكون مقلقه، ولكن انا في اغلبية الوقت نستعمل هذيك la machine مع ال wax هادو من كي يكون مقلقة vite vite، parce que الاخرى تقعد تقارعي لها حتى اللي تذوب وكل شيء. C'est pour ça مرة واحدة اخرى لكم باغي ندير لكم فيديو بريجينا ولا اي حاجه، انا كل خطره واش نستعمل. مثلا ريجينا الثاني مليحة ولكن خاطر ننضر منها، c'est pour ça. Voilà البنات، هذه وينه فاني مليحة بزاف و vite vite، يعني ماشي حاجة صعيبه، والصبر للالم البنات، احنا البنات عندنا بزاف مشاكل. في هذا وينه كي راكم تشوفوا ندوب ال wax، ال wax احسن زعما ينحي بالخف، وهذا مبقاليش منه بزاف. نديروها البنات هي نظفوا وجهنا ببخار اللي درت فيه الماء. غادي ندير الماء مع النعناع والليمون، خدت ننسى الصوالح كيما هاكو. غادي نديروهم يغلو فوق النار، كي يغلي الماء نجيبو سربيته نغطو بها وجهنا. Voilà، غادي نغطو بها وجهنا وهذاك البخار يفوت على la peau تاعك باش المسامات يتفتحوا ونجمو نديرو le masque اللي راه جاي من بعد. كما كتشوفوا مغطياتو كيما هاك باش البخار ما يروحليش، هو الفايده. والسربيته غطي وجهك وهذاك البخار خليه يدخل في la peau تاعك، vraiment la peau تاعك تولي هاك. بنات، بغيت نوري لكم. كيما هاك ما طليتش ليكم كاع. شوفوا la peau يوك يوك، دروك شوفوا la peau تاعي، قعدت ال moustache، voilà. بصح كي غاية. والماء تاعها بالكم ما تقيسوه، الماء تاعها كي تغسلوا وجهكم بالصابون تاعكم غسلوا به هذاك الماء parce que مليح بزاف la peau. دروك غادي نديرو le masque تاعنا ونوليكم. بنات، جبت le disque تاعي كيما هكا، شفتوا الماء هذاك نمسحو به، غادي نديرو نغطسوه. صبروا شنو ندور، voilà، غير شوية حامي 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 حامي. Yavaş gidiyor bak. Sağlayabilir ama Cemal Can'ın hızlanması lazım. Hafif bir sakatlık mı yaşıyor? شوفوا شي يخرج منها. Cemal Can, Ercan bu arada geldi. Atışına başladı Cemal Can. Sercan 1, Sercan 2. Cemalcan koşmadı bile, morali bozuk. شوفوا شو يخرج منها. كما كنتوا تشوفوا درت le masque noir باه نقلع les points noirs اللي بقاو بعد ما نحيت اي حاجة من وجهي. غادي نوري لكم النتيجة تهبل. كنت تبغوا كل سمانه تديروا هذا الماسك ولا هذه الطريقة، vraiment la peau تاعكم ترجع تهبل. انا راكم عارفين خطره على خطره تبين لي. غادي نحو ال masque، voilà، خلوه يجمد، زعما يبس عليك غاية الغاية، خليه واحد نص ساعة ولا اكثر. غادي يقلع العجب من la peau، حتى الشعيرات الصغيرة يقلعها. المهم شيت انا غادي نقلعو ونرجع لكم، راني ندير ونجي. فو les points بيضين منا، الشعيرات الصغيرة، يقلع كل شيء. انا نشوف فيه غاية. كما كتشوفوا نحيت الاخرى، نحيت كامل الماسك اللي كان عندي. واش نديرو دروك؟ غادي نجيبو ال disque ونديرو فيه زيت جوز الهند ونمسحو شابقه وغادي يخرج. même كي تكملي كاع deux fois trois fois ومن بعد كتولي la peau تاعك تهبل، parce que على هكا وجهنا غادي يولي ناشف. هذه هي. شوفوا كان ندير لكم الفيديو تاع اليوم غير هاك غير هاك، سخانه راهي عندنا جدكم. المهم شوفوا كيفاش راني دايرة هنايا زيت جوز الهند، بالك راه يبان لكم هكا. شوفوا غادي نمحي كاع شي كاين في وجهي. بنات اني لقيت وجهي كما شفتوا الساعة، مازال ما نكملو. اش غادي نديرو؟ هذاك الماء ما قستوش، ها ولا ها ولا الماء والليمون والنعناع. غادي دروك نغسل وجهي بالصابون تاعي وبالهذا وينه كيقولوا لها لوناتو، ومن بعد هيك نعاودو لكم النتيجة. شوفوا كراني دروك لكم هذا هو الصابون اللي نغسل به وجهي. donc هذاك الماء غادي نغسلو به، وهذا الصابون تاعي خدمته وحدي في الدار، مليح بزاف. انا ساعدني la peau تاعي مختلطة. اللي راهي باغية تعرف الوصفة je pense في قناتي تنجم تدخل وتشوفوا، ولا نخليها لكم هنا فوق تكليكي تعرفي كيفاش تلقاي الصابون. Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? المهم البنات كيما غادي يجيو هادو اليامات غادي ندير لكم فيديوهات شابين في رحبه. ال moral تاعي طالع لي غويو هبنيو. بعد احنا خملو حط لي كلشي اللي هنايا كي تشوفي. ها وجا التعب، ها وجا التعب وجاب معاه التعب. المهم البنات بعد غير وصل خويت كاع الفاليزه نتاعو، صوالح اللي موسخين عليه جيه كوستوتي نقية اللي بيديها اللي ما يديهاش، رتبت كلشي باش من بعد بالخف سهل عليا ما يكونش عندي بزاف صوالح. دوك ندفع الماشينه نغسلو هكا، لازم وحده تكون منظمة c'est mieux. منظمة وكلشي في بلاصتو directement، ما تخليش عمل الغد الى.